السلام عليكم ورحمة الله، متتبعي صفحة بلباش تيليكوم، مرحبا بكم. كالعادة خاوتي جبنا لكم بضاعة جديدة وأسعار جديدة، دائما مع بلباش تيليكوم لأفضل الأسعار. قبل ما نبدأ الفيديو خاوتي، غدوة إن شاء الله رمضان، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. إن شاء الله تصوموا كامل بالصحة والهنا. نعطي لخاوتي برك مواقيت العمل تاعنا في شهر رمضان إن شاء الله. رايحة تكون نحلو المحل من 9 تاع الصباح، نخدمو من 9 تاع الصباح خاوتي للمغرب ان شاء الله، للمغرب ومورا صلاة التراويح jusqu'à ما على باليش على قداش، المهم 11 ولا 12 تاع الليل ولا، المهم رانا نخدمو في الليل ثاني. في النهار رانا نخدمو من 8 تاع الصباح، نحلو 8 ولا 9 تاع الصباح، نخدمو حتى للمغرب ان شاء الله. ومورا المغرب نصليو تراويح ان شاء الله، من مورا التراويح رانا حالين حتى ل 12 تاع الليل كتب ربي ان شاء الله. خاوتي تصوموا بالصحة والهنا كامل، صحة رمضانكم ان شاء الله. السلام عليكم خويا رياض. وعليكم السلام، صحة رمضانك، ربي يتقبل منا ومنكم اجمعين ان شاء الله صالح الاعمال ان شاء الله. خاوتي نصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله، ربي يحفظك خويا ياني. السلام عليكم. السلام رمضان بك، الله يعطيك الصحة اجمعين ان شاء الله خويا العزيز، ربي يرزقنا ان شاء الله اجمعين الصحة والهنا ان شاء الله. خويا العزيز انا اللي خصني afficheur Note 10 Pro Max والسعر غدوه ان شاء الله. خويا يونس غدوه ان شاء الله عيط لي بعد 11 12 هكذاك، عيط لي ان شاء الله نكون في الحانوت نشوف الخويا كيما قلت لك، نعيط نشوف لك شحال ال prix، اقعد نتفرجوا. قبيل انعم. خويا العزيز انا اللي خاصني afficheur. اهلا بيك محرز رياض. قابل اصبرني شوية. ربي يعاونك ذا كينغ. خويا العزيز اللي خاصني afficheur، مرحبا بك. ما تليفون جواز جملين وحاجه. خويا سفيان التليفون رانا جبنا خويا العزيز سلعه جديدة، ريحوا معنا دوك نعطيو لخاوتنا واش جبنا لكم جديد مع les prix. كلشي رمضان كريم، تصوموا بصحة ولهنا اجمعين ان شاء الله خاوتي، ان شاء الله نصوموا اجمعين بالصحة ولهنا. Redmi Note 11 Pro محرز رمضاني كاين خويا العزيز، ال 11 Pro راه متوفر، ال 11 Pro كاين في ال Global راه متوفر، ربي يعاونك اخي. خلي لي Realme غدوه نجي نديه. مرحبا بك، ماشي مشكل. normalement انت مولات ال huit i، راني خليت لك حبه بربي ان شاء الله. كاين carte mère Samsung A21s، للاسف خويا العزيز carte mère A21s ما عنديش. رمضان كريم. رمضان كريم. السلام عليكم. وعليكم السلام. بجاية تليفون vraiment nul ان شاء الله. خويا مصطفى مرحبا بك خويا العزيز. خاوتي خدمة التوصيل راهي متوفرة ل 58 ولاية، اللي حب يدير commande على اي هاتف يتواصل معنا على الرقم 07 74 4 07 74 74 84 19، وعندنا رقم اخر 06 66 66 92 57. هذو زوج نوامر راهم يمشيو. الرقم تاعنا 07 80 22 36 84، اللي حب يدير commande على اي هاتف نبعثوا له، ما كاش مشكل. مازال شوية يا اصبرني شوية برك، راني خدام دوك نحل نعطي لخويا. سمحوا لي خاوتي كاين الناس برك راهم برا الحانوت. يا سلعتك كامل copier coller. واش دير خويا العزيز؟ انا نجيب السلعة copier coller، نجيب السلعة اللي دومونديوها les clients تاوعي، السلعة اللي دومونديوها les clients تاوعي انا نوفرها، نخدم واش يحبوا les clients تاوعي. Oppo A54 للاسف Oppo A54 يكون بالك الاثنين ان شاء الله، الاثنين ان شاء الله نجيبوه منه. شحال دار Realme 8؟ بعناه مروان 42 و90 خويا العزيز. Realme 8 Poco X4 Pro راه متوفر خويا عز الدين. Realme 8 i للاسف خاوتي ال huit i جبنا منها البارح في الليل، هي دي سلعه تاع البارح في الليل بعناه اليوم للاسف ما بقالناش. اذا تقدر تبر لي حبه Note 11 Pro la Chine محرز رمضاني عندي غير في ال Global mon frère. Note 11 Pro عندي غير في ال Global. Realme 8 خويا من فضلك السعر. Samsung A52s عندي مهدي، عندي سامسونج ال M52، M52 في 5G. انعم انعم، اني خدام برك اصبرني شوية صاحبي. سمحوا لي برك خاوتي، يا خو شحال التوصيل تيزي وزو. ايه استناني برك. على بالك هو السيد تاع البارح تاع عنابه برك جاك، على بالك ماشي دوكا رايح للجزائر. والله غير راني في فيديو، صبرني 2 دقائق برك صاحبي نكمل ونعطيك. D'accord. شحال راهو ال M4 Pro؟ ال M4 Pro نبداو خاوتي، بارطاجيو لنا الفيديو يعطيكم الصحه. كاينين شوية ناس يستناو توا المحل. الناس normalement راهي تصلي في التراويح اليوم والعشاء، حنا عندنا لا غالب، بربي ان شاء الله من غدوه وروح. شحال ال Note 11 Pro؟ نبداو خاوتي على ربي ان شاء الله. كما قلت لكم خاوتي، الحانوت نتاعنا في رمضان لا كتب ربي رانا رايحين نحلو من 8 ولا 9 تاع الصباح، على كل حال على حساب الحاله. نبداو نحلو من 8 وروح، من 8 تاع الصباح نخدمو حتى المغرب ان شاء الله، قبل الاذان بواحد 10 دقائق ولا ربع ساعه. من مورا المغرب مور تراويح، من مور تراويح ان شاء الله وروح حتى ل 12 الوحدة تاع الليل رانا خدامين. مرحبا بكم، اللي تخصو اي حاجة مرحبا به، في الليل ولا في النهار رانا خدامين، اهلا وسهلا. نروح اعطيه ما يسكتش، لا غالب خويا جلال، واش رايح دير؟ client تاعنا عندنا خاوتي. جبنا ال Note 8 Pro، Redmi Note 8 Pro تاع la Chine، la RAM 8 وال mémoire 128، ال batterie تاعو 4500، الكاميرا 64 mégapixels، ال prix تاعو 4 ملايين و250. وكاين في 6 64، la RAM 6، ال mémoire 64، سومه هايلة خاوتي، 3 ملايين و650، la RAM 6 وال mémoire 64، 3 ملايين و650. ال Note 8 Pro، ال Note 8، ال Note 8، la RAM 6، ال mémoire 128، في ال Global 2021، 2021، le prix تاعو 3 ملايين و450 الف. The King ريقل الناس ورواح، لا غالب خويا العزيز، راني مسكر ريدوات، ما نقدرش نعاود نحلو نسكرو منا، فيها شوية خدمه. سامسونج خاوتي، جبنا لكم ال M 32 5G، Samsung Galaxy M 32 5G، هذا هو Samsung M 32 في 5G، la RAM 6، ال mémoire 128، ال batterie 5000، حاجة ما شاء الله خاوتي. ال prix تاعو 4 ملايين و450 الف. M 32 في 5G، ال prix تاعو 4 ملايين و450 الف. جبنا ثاني ال M 52، Samsung Galaxy M 52 في الفيتنام خاوتي، سلعة فيتنامية في الفيتنام، la RAM 8 وال mémoire 128، la RAM 8 وال mémoire 128. هذا هو، خليكم حبة تشوفوها. M 52 خاوتي، تليفون قوة، حاجة ما شاء الله في الواعر. هذا هو ال M 52 في 5G، la RAM 8 وال mémoire 128، ال prix تاعو 6 ملايين و350 الف، 6 ملايين و350 الف. M 52 5G، les couleurs ما على شوية couleurs، دقيقة نزيدو نشوفو هذه نحلوها، ماهيش محلولة. كاين في ال blanc خاوتي وكاين في ال noir. Les couleurs عندنا في ال blanc كيما راكم تشوفوا وعندنا في ال noir. ال prix تاعو 6 ملايين و350 الف. ال M 52 في 5G في الفيتنام خاوتي، الناس اللي وصاتنا على الشيء هذا راه متوفر. ال M 52، ال M 32 في 5G راه متوفر عندنا خاوتي. ال M 21، ال M 21، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie 6000، فيه super AMOLED، حاجة ما شاء الله، الكاميرا 48 ميجا بكسل. هذا هو ال M 21، ال prix تاعو 3 ملايين و350 الف، 3 ملايين و350 الف راه متوفر. ال A 02، A 02، Samsung A 02 ثاني في الفيتنام، الناس اللي تحوس على سلعه الفيتنام، في الفيتنام، la RAM 3، ال mémoire 64 وال batterie 5000، ال prix تاعو 2450 الف، 2 ملايين و450 الف في الفيتنام. ثاني عندنا Redmi 8، Redmi 8 تاع la Chine، la RAM 4 وال mémoire 64. هذا هو خاوتي Redmi 8، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie تاعو 5000، تليفون خاوتي ما شاء الله. السومه 2750 الف، 2 ملايين و750 الف، ارخص من اوروبا. مصطفى رانا نبعثو في les commandes خويا العزيز خارج الوطن، ماشي في داخل الوطن، خارج الوطن. خاوتي الناس اللي وصاتني على هذا التليفون، تليفون بزاف بزاف مليح، هذا جبناه منه وخلاصنا وزدنا جبناه وخلاص، راه زاد دخل التليفون هذا 10000 S. للناس الكبار، الناس الكبار، الناس اللي تخدم الميكانيك، الناس اللي تحتاج تليفون simple وعفسه باهيه. فيه هذه منا قلنا torche منا، هذا ضوء، وعنده torche واحدة اخرى منا. التليفون هذا خاوتي فيه double puce، فيه carte mémoire، فيه كاميرا، ال batterie نتاعو فوق الاسبوع. الناس اللي داتو علينا دوك يقولوا لكم في les commentaires حاجة شابه بزاف بزاف. هذه تاعو torche تاعو تشعل منا، lampe électrique تاعو تشعل منا، عفسه بزاف بزاف باهيه. النوامر تاعو كبار. ال prix تاعو مازال في 550 الف، رانا دايرين له 550 الف. السلعة هذه تلقاها عند بلباش تيليكوم. اللي اول مرة يشوف الفيديو تاعنا وراه حاضر معنا خاوتي، نقول له المحل تاعنا راه جاي في دائرة عين ازال، الولاية سطيف، البلاصة exacte اسمها la cité حموده. عندنا خدمة توصيل لجميع الولايات، يعني اي هاتف يعجبك من هذو عندكم زوج حوانت. والله خالي للاسف خويا عندنا حانوت فريد خاوتي، عندنا حانوت فريد. الحانوت نتاعنا راه جاي في دائرة عين ازال، ولاية سطيف. عندنا بلديه تجي كي تجي طالع في عين ازال تلقى ال commissariat، تلقى فوقها البلديه. حنا رانا في الباطيمات اللي فوق البلديه. المحل تاعنا رانا حاليا في باطيمات، الباطيمات اللي فوق البلديه. سقسي على بلباش تيليكوم، الاخر من الناس يجيبك عندنا. عندنا خاوتي في Google Maps رانا دايرين localisation تاع الحانوت. عندنا رقم هاتف 0774 74 84 19، 06 66 66 92 57، 07 80 22 36 84. كم توصيل ولاية بومرداس. أسامة 35 ألف خويا العزيز. شحال التوصيل تيزي وزو؟ يانيس تيزي وزو 40 ألف، بومرداس 35 ألف، تيزي وزو 40 ألف، بسكرة 40 ألف، أبو زكريا توصيل راه ب 40 ألف. شحال دار C 21 Y؟ دوك نوصلوا ليه خويا فاتح. عندنا خاوتي ال P 10 Lite، هذا ثاني رانا زدنا جبنا منه. حنا خاوتي نخدموا في السلعة اللي تقولوا لنا عليها نتوما جيبوها، الحاجة اللي دومونديوها راني نتبع في les commentaires وديما معاكم. الحاجة اللي دومونديوها ان شاء الله وتكون حاضره نوفرها لخاوتي. هذا هو ال P 10 Lite، la RAM تاعو 4، ال mémoire 64، السومه تاعو 1990 الف، 1990 الف. تليفون بزاف باهي، حاجة ما شاء الله. 1990 الف راه متوفر عندنا. نرجع البضاعة كما كانت. زيد عندنا هذا هواوي Y 6 Pro، هواوي Y 6 Pro. الناس اللي تحوس على تليفون مساعد، هذا واش فيه خاوتي؟ فيه la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie تاعو 4000 كما راكم تقراو، فيه ال 4G. السومه تاعو 1650 الف، 1650 الف. هذا هو Y 6 Pro 1650، 464 وال batterie 4000، حاجة ما شاء الله خاوتي. راه متوفر ثاني في المحل. جبنا لكم خاوتي ال Note 11، Redmi Note 11 في ال Global مسكر كما راكم تشوفوا. Redmi Note 11، هذا هو ال Note 11، Redmi Note 11. Snapdragon 680 ال processeur تاعو، فيه ال AMOLED، يشارجي 33 واط، الكاميرا تاعو 50 ميجا بكسل. خاوتي المرة هذه جبنا لكم في la RAM 4، ال mémoire 64، ال prix تاعو 34 و50 الف، 3 ملايين و450 الف، حاجة ما شاء الله في ال Global. الناس كنا نجيبو 428 و 628، للاسف راهم ما كانش عندنا في ال 464 السمانه هذه، بربي ان شاء الله ايامات نزيدو نجيبو منه. عندنا Redmi 10، Redmi 10 يا اخي ندي عليك حبات تلحقهم لي الورقله. يوسف تزيري ماشي مشكل خويا يوسف، نرسل لخويا الورقله، عيط لي. توصيل عين البيضاء راه متوفر خاوتي، التوصيل 58 ولاية. اللي حب يدير commande على اي هاتف من هذو عجبو ال prix مرحبا به، يتواصل معايا على الرقم 087 22 36 84 ونبعث له، ما كاش مشكل. خاوتي رانا نطيحوا في ال manque تاع les appels للاسف، ساعات الواحد يكون في الطريق، ساعات يكون راقد، ساعات يكون خدام مع الناس. في حالة ما عيطت لي وما جاوبتكش تقدر تخلي لي SMS، انا نعاود لخويا، تخلي لي la commande تاعك والله واش باغي، والله منا خلي لي message انا نعاود لك. تحب تخلي لي Viber اكتب لي في ال Viber ثاني ما كاش مشكل، نرسل خاوتي CCP. كاينين بزاف ناس راهم شوية يتقلقوا كي ما نجاوبهمش، خاوتي ماذا بيا نخدم على روحي، وشي هو لا غالب الواحد داكم تعرفوا ماشي 24 على 24 خدام. ساعات يكون مع طريق، ساعات يكون في الدار، ساعات كل مرة وكيفاش. عندنا ال Note 10 5G، Note 10 5G، Redmi Note 10 5G، la RAM 4، ال mémoire 128 وال batterie 5000، السومه 3 ملايين و350. شحال توصيل جيجل خويا؟ توصيل جيجل. قلنا ال Note 10 5G خاوتي 3 ملايين و350. Redmi 9، Redmi 9 راه متوفر ب deux couleurs، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie 5020، راه متوفر ب deux couleurs. كاين هذه تاع couleur هذه وكاين في ال noir. السومه 2890 الف، 2,890,000. راه قبيلة قلنا خاوتي Redmi 9، للاسف سمحوا لنا ال connexion راهي تتقطع. قلنا ال Redmi 9 la RAM 4 وال mémoire 64، ال batterie تاعو 5020، السومه تاعو 2,890,000، 2,890,000. Redmi 9A، Redmi 9A نسخه صينية، la RAM 4 وال mémoire 64، ال batterie تاعو 5000. بارطاجيو لنا خاوتي الفيديو الله يستركم، اللي راه يتفرج فينا بارطاجي لنا الفيديو في les groupes، بارطاجي maximum. قلنا Redmi 9A خاوتي، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie 5000، السومه 2,190,000، 2,190,000. كاين شي حوايج خاوتي انا ما نحبش نوعد الناس بزاف، mais مور رمضان ان شاء الله فيها جديد وجديد كبير باذن الله تعالى. كاين راح ندير لكم عفايس باهيين ان شاء الله في المحل. عندنا C25 Y، C25 Y، la RAM 4 وال mémoire 128، كاميرا 50 ميجا بكسل و batterie 5000. خاوتي تليفون بزاف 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 مليح والسومه هايلة، السومه هايلة. اللي حوس على تليفون في جوايز 26 100 27 100 ننصحوه بالهاتف هذا. هذه la couleur جديدة، فيه la RAM 4، ال mémoire 128، ال batterie تاعو 5000، يشارجي فيه 18 واط، يشارجي 18 واط، ال processeur octa-core، عفسه في الباهي، عفسه في الباهي. 428 يدير 2,790,000، وال 464 يدير 2,590,000، différence تاع 200,000 بيناتهم، 200,000. راهم في زوج متوفرين، ال 428 وال 464 راهم متوفرين في زوج. عندنا C11، C11، la RAM 2 وال mémoire 32، 1990 كالعادة راه متوفر. C11، la RAM 2، ال mémoire 32، ال batterie 5000، السومه 1990,000، السومه لوز. والله بقلاوه جاي وقتها. C11، C21 Y، C21 Y ثاني راه متوفر اليوم خاوتي، la RAM 4 وال mémoire 64، ال batterie 5000، السومه 2,490,000. Les commentaires حبسوا، ما على باليش est-ce que تقطع الفيديو ولا واش راه يدير. نكمل لكم خاوتي. C21 Y، la RAM 4، ال mémoire 64 وال batterie 5000، 2,490,000 خاوتي، 2,490,000. عندنا C11 في 464، C11، la RAM 4 وال mémoire 64، ال batterie 5000، ال prix تاعو شحال دار؟ 2290,000 خاوتي، 2,290,000. La RAM 4، ال mémoire 64، batterie 5000. تليفون خاوتي انسى انسى، تليفون ما شاء الله وبسومه هايلة، سومه ثاني ما شاء الله ما عندك ما تهضر. عندنا ال Poco X4 Pro، ال Poco X4 Pro، la RAM 6، ال mémoire 128. عياوني الناس اقسم بالله يا خاوتي، غير ملي نسكر وانا هكذا les commentaires ما مشي يطلعوا لي، connexion تقول لي راهي مسوفجه اليوم. خاصني Oppo خويا العزيز ساعد، واش من Oppo خص خويا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. وبداو يطلعوا les commentaires خاوتي، سمحوا لي connexion راهي عيانه شوية من عندهم. توصيل بلديه في تبسه قداش؟ نبيل توصيل البلدية في ولاية تبسه، تبسه 45,000 وللبلديه 75,000، 75,000 خويا العزيز. نكملوا خاوتي. نكملو. وش بيه ال live يتقطع؟ سيلين connexion راهي تقطعت من عندهم خاوتي، الفيديو حبس لي لهنا. les commentaires ممشي يطلعوا، partagيونا خاوتي الفيديو، يعطيكم الصحه. partagيونا الفيديو. اللي طلعوا دوكا نقولوا لهم رمضان مبارك، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. سمير ايوب عطى لي numéro téléphone directement يحوس على الانترنت. للاسف خويا ايوب ما درتش اليوم، والله ما جبت التليفون. عندنا خاوتي جبنا لكم Redmi Note 11 Pro، Redmi Note 11 Pro في ال Global، Redmi Note 11 Pro في ال Global. هذا هو تليفون باهي بزاف بزاف، كاميرا تاعو 108 خاوتي كيما راكم تقراو، كاميرا تاعو 108، 108، la RAM 8، ال mémoire 128. فيه ال AMOLED، يشارجي 67 تيربو، يشارجي 67، حاجة ما شاء الله خاوتي بزاف مليحه. فيه ال AMOLED، ال processeur تاعو MediaTek Helio G96. تليفون بزاف باهي كيما راكم تشوفوا. السومه تاعو 56، 56 ونص. الاخر قال لي باين قلقوك، والله يا خويا غير rideau رايحين ينصلوه. عندنا خاوتي ال X 4 Pro، X 4 Pro، la RAM 6 وال mémoire 128. لو كان ما يبغوناش ما يجيوناش هكذا mon frère. هذا ال X 4 Pro خاوتي، la RAM 6، ال mémoire 128. تفرج الاناقه، حاجة ما شاء الله بزاف بزاف مليحه. السومه تاعو خاوتي 57 ونص، 5,750,000. هارون هاو ال X 4 Pro خويا العزيز، ال prix تاعو 57 ونص. عبد الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالك؟ بخير الحمد لله خويا عبد الكريم. السؤال عليك mon frère، كي تكونوا لي نتوما بخير هذيك هي الدنيا وما فيها. ال M 4 Pro خاوتي، ال M 4 Pro في ال Global، ال M 4 Pro. سفيان صحراوي جيب لنا C 25 S. ان شاء الله ان شاء الله خاوتي، ان شاء الله المرة الجايه. اتفرج الشيخ les couleurs جدد ال banane، الناس اللي تحب la couleur هذه جبنا لكم ال M 4 Pro في ال jaune خاوتي. التليفون هذا واش فيه؟ الكاميرا تاعو 64 ميجا بكسل، يشارجي 33 واط، MediaTek Helio G 96 ال processeur تاعو، فيه ال AMOLED، la RAM تاعو 6 وال mémoire 128. و la couleur اجبد لهيه، la couleur اجبد لهيه خويا العزيز، تحفة فنية ربي يبارك، حاجة ما شاء الله. السومه ما تلقاش بقل 4,100,000، 4,100,000. ال M 4 Pro، Poco M 4 Pro. ربي يرزق الخير، امين يا رب العالمين. Narzo 50 i خاوتي، Narzo 50 i، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie تاعو 5000. Narzo 50 i، ال batterie تاعو 5000 و la RAM تاعو 4، ال mémoire 64. السومه 25 130 الف، 25 130 الف. ومن غدوه وروح راه فيها الزلابيه من عند بلباش Télécom. اللي يجي يشري تليفون نعطيلو يدي زلابيه للدار هكذا. Narzo 50 i، تليفون من تليفون، كاين تليفون اللي نقدروا نمدو فيه زلابيه وكاين تليفون اللي نقدروا نمدو فيه بقلاوه. Y 7 Prime خالتي، Y 7 Prime، la RAM 4، ال mémoire 64. يعني رانا زدنا جبنا منه، الناس اللي جاتهم ما لقاتش يسمحوا لنا. Les Y 6، les Y 7 Pro، كاينين الناس راهم معيطين لي رامي هيا حل بان تليفون خلينا نروحو. انا جايك صاحبي، اصبرني برك، هاني في الفيديو نكمل برك مع الناس ونحل نعطي لخويا، ما كاش مشكل. Les Y 7 Prime خاوتي، Huawei Y 7 Prime، la RAM 4 وال mémoire 64، ال batterie تاعو 4000، 1790 كالعاده. شي هو المرة هذه بدلنا لكم les couleurs كيما راكم تشوفوا، التحف الفنية حاجة ما شاء الله، لون انيق جدا في ال mat خاوتي، في ال mat كيما راكم تشوفوا في ال mat. 1790 الف، 1790 الف، 464 وال batterie 4000. راه متوفر ثاني خاوتي فيه les couleurs. هذا ال F 22، Samsung Galaxy F 22، la RAM 4 وال mémoire 64. ال F 22، la RAM 4 وال mémoire 64. ال batterie 5000. هذا هو ال M22. فاتح كاين البيع بالتقسيط. للاسف خويا فاتح نبيعو كاش برك. قداه داير Redmi 9؟ Redmi 9 خاوتي درتو قبيل في الفيديو، داير 28 190 الف. هذا خاوتي ال F22 فيه ال AMOLED، تليفون بزاف مليح، ال batterie تاعو 5000، la RAM 4 وال mémoire 64، السومه 35 ونص، 3 ملايين و550، 3 ملايين و550. ال M22 في الفيتنام، جماعة الفيتنام راه كاين ال M22، la RAM تاعو 6 ماشي 4، la RAM 6 وال mémoire 128، ال batterie 5000، فيه super AMOLED، تليفون ثاني فخم. السومه 4 ملايين و90 الف، 4 ملايين و90 الف. ال M22 في الفيتنام راه متوفر عندنا. اخي جيب لنا Redmi 9 في ال global باذن الله خوتي، باذن الله. سلام، نبيع لك خويا X4 Pro كانون احمد. مرحبا بك خوتي، اللي عنده تليفون يحب يبيعو مرحبا به، رانا نشريو تليفونات. شي هو التليفون لازم يكون معاه ال boîte نتاعو وتجيب la carte نتاعك معاك. مراد جوادو من بني سليمان المدية. سلام اخي، صحة رمضانك. قداش راهو يدير Redmi Note 11، Note 11 Pro؟ خويا مراد الله يسلمك، ان شاء الله تصوم بالصحة والهنا وربي يتقبل منا ومنك ان شاء الله. ال Note 11 Pro راه داير 5 ملايين و750 الف، ف la RAM 8 وال mémoire 128. ال Hot 11 هذا في l'Infinix خاوتي، الجماعة اللي تحوس على l'Infinix، l'Infinix Hot 11 هذا la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie 5200. على باليش وراه اللي موالف يقول لي تعجبني كي تعود طرطق في الباطات. ارواح صاحبي كاشي نهار اللي يحب يدير معنا فيديو يجي مرحبا به، هو يحل وانا نوري للناس. ال Hot 11 خاوتي راه متوفر، la RAM 4، ال mémoire 64، ال batterie تاعو 5200. السومه شحال؟ 2 ملايين و650 برك، 2 ملايين و650 راه متوفر. عندنا ال F12، ال F12 la RAM 4 وال mémoire 64 ب les couleurs، كاين هكذا في ال vert وكاين هكذا في ال bleu وكاين في ال noir. السومه 2 ملايين و750 الف، 2 ملايين و750 الف. وشنو ثاني؟ ساعة M5 راهي متوفرة، ال Huawei Band 6 راهي متوفرة ثاني حاجة ما شاء الله خالتي. توصيل المروانة قداه المروانة ابراهيم لازم يطلع تليفون الباتنا ويعاود يهود لك المروانة، يعني 75,000، 75,000. محمد تجارة موفقة ان شاء الله خويا العزيز. خوتي يعطيكم الصحة، بارطاجيو لنا الفيديو، اللي تخصو اي حاجة مرحبا به، المحل محلكم واحنا رانا في خدمتكم. واي حاجة خاوتي تحبوا نضيفوها، اي حاجة خاصتكم، اللي يحب تليفون يتواصل معايا نقدر نجيب له ما كانش مشكل. ما تجيبلناش C35 Realme خويا ايمن باذن الله تعالى السمانه هذه اذا لقيت منه نجيب منه ما كانش مشكل. غردايه normalement 80,000. ربي يعاونك خويا، راك قوة، ربي يحفظك خويا مومو، ربي يعاونك. Redmi 9 حمزة، Redmi 9 راه في ال prix زايد تقريبا كيما ال prix تاع Redmi 9، و Redmi 9 خير منه. مكي رمضانكم مبارك، ربي يحفظك خويا العزيز. شحال دارت خويا ال A32s؟ عصام عندي ال M32 في 5G، A32s ما عنديش. سيدي بالعباس، سيدي بالعباس 40,000. هواوي Y9 ما جبتش منها السمانه هذه. قداه يسوى ال Y7؟ Y7 مروانه قداه؟ ال Y7 سومتو 1790 خويا العزيز. توصيل مروانه 75,000. تحب نبعث لك الباتنا تسلك 35,000. باتنا بعيدة عليك تسمى تجي العين زال خير، عين زال قريبه. Note 11 داير 57 ونص، 5,750,000. رياض شكرا لكم على هذه الخدمات الرائعة. هيا روح نكملوا معك رياض، شكرا، ربي يحفظك خويا رياض، ربي يحفظكم خاوتي جميعا. نزيد نعاود الخاوتي اللي لحقوا معنا دركا، رمضان مبارك ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. مواقيت العمل تاعنا في شهر رمضان ان شاء الله راهي من 8 تاع الصباح. حتى للمغرب ان شاء الله، ل7:30 ولا 7:45. حنا على كل حال نسكنوا قريب، ومورا مور صلاة التراويح حتى ل 11 ولا 12 ولا 1 ولا نشوفوا. المهم رانا نحلوا بعد صلاة التراويح. اللي تخصوا اي حاجة خاوتي مرحبا به، بارطاجيو لنا الفيديو. صحة سحوركم والسلام عليكم.